شريطية. قلبية. بتشارك انه شريطية؟ لا قلبية، انا متأكد من معلوماتي. لك شوفي بابا على ايش مختلفين؟ ها ما اجى البابا، اسأله. بابا هلا ورقة الفاصوليا قلبية ولا شريطية؟ انت شو قلت بابا؟ انا قلت شريطية. ها؟ شو؟ هي مكتوب بالدفتر ورقة الفاصوليا شريطية. لا بابا غلط، أنا متأكد من معلوماتي إنه قلبية، بس هو ناقل من على اللوح غلط، ورقة القمح هي يلي شريطية. لا حبيبي، ورقة الفاصوليا هي يلي شريطية. طيب هي البابا هون، هو بيعرف أكثر مني ومنك، بابا قل له عن ورقة الفاصوليا. بقول له بس يعني هو هذا السؤال كثير مهم بابا، كثير مهم. بجوز بكره يجيب الفحص. طيب المعلمة شو قالت؟ قلبية ولا شريطية؟ شريطية. لا تصدقوا بابا، هو ناقل من اللوح غلط. أحسن شيء أرجيلة بنطالع كتاب العلوم وبنتأكد. طالع كتابك العلوم لقلك. طالع كتاب العلوم؟ كتاب العلوم شبك عم تحك راسك؟ ما معي. وينه؟ ضوعته. الله لا يعطيك عافية، شلون هلا بدنا نعرف انه شلون بدك تعرف إذا كانت قلبية ولا شريطية؟ شلون بدك تعرف تدرس؟ بسيطة بابا، ها شوف مكتوب بالدفتر شريطية. ايه مزبوط مكتوب شريطية، بس خايف كمان الدفتر يكون مثل ما قال أخوك نقله غلط أنت من على اللوح. شلون بدنا نعرف هلا قلبية ولا شريطية؟ حزير لشوف. ايه وبعدين بابا بعدين معك. شوف هو الصراحة أنا أكيد بعرف الجواب بابا بس حابب أنت تستنبط الجواب، أنت تمحص، لأنه إذا أنت اكتشفته بحياتك ما راح تنساه. وشلون بده يتأكد إذا الكتاب مضوعه؟ هي بسيطة بابا، بتلفن لرفيق من رفقاته وبيسأله ما معك شي رقم رفيق من رفقاتك؟ راح طق على ما أعرف قلبية ولا شريطية. قال مهندس قال. معي تليفون ديما، الله يديما. منو هي ديما؟ ديما رفيقتي اللي بتقعد قدامي بالمقعد. اما شو حلوة يا بابا، كل عينها هالقد وتمها مثل الفستقة صغير هالقد وشعرها لهون. 1 minute please. ابليس انت عاق، شو هالجيل هاد؟ انت متأكد انها قلبية؟ الو مرحبا، هون بيت ديما؟ ممكن تعطيني اياها؟ الو مرحبا، كيفك ديما؟ انا سليم. اتصلتي بسوسو؟ رجعت لك الالام؟ كذابة ها؟ لا تصدقيها كذابة، انا بعرفها. ولا يهمك، بكره بنقول لرفقاتنا بالمدرسة انه ما حدا يحكي معها، خليها تمشي بالباحة لحالها. ولا يهمك، بكره مثل الحمارة بدها ترجع لك القلم وتعتذر لك كمان. ولا يهمك حبيبتي، من هالشوارب بيترجع القلم. لك اسألها بقى قلبية ولا شريطية، عليت قلبي. ايه. الو ديما، هلا درست العلوم لبكره؟ شو هالسرعة البديهية اللي عندك نيالك؟ ايه طيب اذا سألتك شو سؤال بتعرفي؟ ايه ماشي. الو ديما، سكري كل شي، كتب، دفاتر، كل شي بيتعلق بهالمادة. شو شكل ورقة الفاصوليا؟ متأكدة؟ متأكدة متأكدة؟ طيب افتحي كتاب العلوم لنتأكد أكثر. عليت قلبي. ايه. طيب سؤال ثاني. لك أنا سؤال ثاني، هات عنا. مع السلامة عمو. شو قالت لك؟ اللي أنت بالأول، شو شكل ورقة الفاصوليا؟ لك أنا اللي عم بسألك، هي شو قالت لك؟ قلبية. ما قلت لك أنا متأكد من معلوماتي. وأنا كمان بابا متأكد من معلوماتي وبعرف إنه ورقة الفاصوليا قلبية، بس تركته يبحث لحتى تثبت المعلومة براسه، بحياته هلا ما عاد ينساها. شو شكل ورقة الفاصوليا؟ شريطية. الله لا يعطيك عافية. شفتها شفتها شفتها. شو هاد الدنيا لا؟ بابا أنا ما دخلني، سليم هو اللي بلش. قوموا على دروسكم، قوموا. قلبية ولا شريطية؟ شريطية. قلبية يا ابن ال... أنا بقول كباب. لا أنا بقول فراريج. كباب. فراريج. كباب. فراريج. كباب. فراريج. يا سيدي انتوا اثنين ما حزرتوا. ها. قوم شوف مين بابا، قوم. مرحبا طارق، كيفك؟ مرحبا ابو طارق، يا برني هالوش. وجعتيني، وجعتيلي خدودي. بدي اهريهم، بدي نتفهم تنتيف. خير شو صاير ليه؟ شوفي. شو بدي شو؟ نتيجة سحرك. أنا سحر؟ اللي أعطيتيني إياه وخبزته وقطعته ووزعته، شو نسيتي هنا؟ لا لا تذكرت، شو سوى فيكي؟ طيب لي إجري، ليكي عم دوس عليها حتى أصابعي عم تتحرك، شوفي حتى النصاني عم يتحرك يا عيني. إن شاء الله ألف مبروك، معناتها الدواء أخذ مفعوله. حاجة هنا، حاجة تتواضعي، لولا سحرك أنت ما بتطيب إجري وبدوس عليها. اتغديتي يا محمود؟ مالي نفس من فرحتي بإجري، يا سلام ليكي شلون عم دور مثل اليويو. شفتي سحرك شو عمل؟ على راحتك، بدي دوقك الفطاير، بس إذا مانك جوعانة بتصطفلي. وأنا ما رح أزعلك، ابنه بيبعت له فالج اللي بده يزعلك، رح بالحكم بفطيرتين أنا. ها شوفي ها. ما بعرف، افتحيه انت وشوفي. تعال هون، لوين رايح؟ يعني لوين بدي اروح؟ طالع لبرا. ما في طلعة، اقعد كمل دروسك. شلون ما في طلعة؟ اي يعني وين بدي اعملها؟ بالتخت؟ شو هاي؟ لا اطلع اعملها بس لا تطول. ما بطول، صعب اللي كتير. تعمل تحتك. بعرفك فايق. قوم. امتى اجيتو؟ هذا الفيلم تبع الفيديو مين طالعه؟ طلع لحاله. مين حطه بالفيديو؟ حط لحاله. مين شغل الفيديو؟ اشتغل الفيديو لحاله. طارق. اهلين بابا. صار له زمان ارجيلي عم تفرج على التلفزيون؟ هلا طلع. بتقوم على غرفتك لحالك مشان ما اضحك كف لحالك. السلام عليكم. شكر الله سعيكم. كم مرة قلت لك لا تحط افلام الرعب بين ايدين الاولاد؟ ما بعرف نكشوا، انا مخبيه وكاتب عليه انا برنامج ثقافي. شو عم تعمل؟ عم بقرا. قفز الأرنب، خاف الأرنب، كنت قريبا منه ألعب، أبيض أبيض مثل النور، يركض في البستان يدوري، ما خانقني. يوم يومك يا سعدية. يا رب تطلع بوشي. ما بتحلى قعدات إلا معاكي، لم ننسى. تعي حبيبتي، تعي تعي. لم ننساكي. وقريضة نص ساعة دعايات، ربع ساعة برامج، خلصونا بقى. يوم يومك يا سعدية. يا رب اطلع بوشي. ما بتحلى قعدات إلا معاكي، لم ننسى. تعي حبيبتي، تعي تعي. لم ننساكي، عاشقين فيكي مغرمين، نحن معك. وقريضة نص ساعة دعايات، ربع ساعة برامج، خلصونا بقى. ايه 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 ماشي، الدورة اللي بعدها بستنى. ودورة رابعة، 1 2. ليك بسل شو هالدولاب عم يركب على الثمانية. لك وانت شمقري منين جابوكي؟ رح يخلص السحب ولسه ما ربعت شي. سعر هنا طلع فافوش. ما حطيت 70 ليرة على الفاضي. أيضا 100 ليرة سورية. الدورة الأخيرة الخامسة، الأطفال 1 2. اطلع. 7 0 0 0 قولي 1. الحقوني. أنا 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 الحقوني، رح أموت. حطي على القناة الثانية. تكرم عينك. ها؟ عالم الحيوان. طفي. ايه حاضر. سامع جميل؟ شوفي هذا صوت ام محمود عم تستغيث. قومي لنشوف شو في. محمود، يا محمود، جميل اكسر الباب. تعي لهون. واحد اثنين ثلاثة. سلامتك يا محمود، سلامتك سلامتك، خير شو بكي؟ رح موت، انجلطت انا. لا بعد الشر عنك. جميل شو؟ جميل اطلب الاسعاف على السريع، اطلبوا. اوام اوام جميل، اوام اطلب لي مو من هان، مفصول ماليا. هلكني هلكني. لا اله الا الله، كله على حظ الخير. شو بقى؟ ما في شيء، شاف الجلطه دكتور. على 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 معك. يلا ساعدوني يا جماعه، ساعدوني يا جماعه. خليكي برا، خليكي برا. خلص خليكي برا، ما بتعرفي الانظمه والقوانين هون. شو بعرفني انا؟ جميل تكون ماتت؟ لا شو ما ام محمود عيونا. شفتي؟ جميل بتكون ماتت؟ لك لا مو محمود عيونا. شفتي بس شو كانوا عم يعملوا لها جميل؟ عم يسعفوها. كيف عم يسعفوها؟ لك ولعي العالفي. اهلا محمود، على سلامتك. طمنا حكيم، لوين اخذينا؟ على غرفة العناية المشددة. عناية. تفضلي تفضلي، فوتوا فوتوا فوتوا. طلعوا برا، خليكم برا. ليش بتعمل لنا؟ عملية الدكتور. جميل تكون ماتت؟ لا لا شو محمود. ايه تفضلي تفضلي، تسطحي هو. يا سلام، هلا هذا هو تختي؟ ايه هذا تختي. عن اذنكم. هلا شو بدك بالخشبية؟ قوميها من تحت ظهرك. ما بتنطرق انا الا على الخشب. ايه على راحتك على راحتك، اشلحي. هيك بدها. ايه هيك بدي. شو علي انا اللي بشلح؟ جيبي جيبي توب نظيف، انت ركبي لها سيروم. شو اسمك حكيم؟ انا الدكتور شفيق محسن. شفيق محسن، محسن محسن، شو شاعري. ماما ماما مو ماما، هاتي. هلا بدي اياه، جيبوا لي اياه من تحت تعطيق الارض، هلا بدي اياه، جيبوا لي اياه، جيبوه جيبوه. والله ما بخبي عليكم، حالتها خطرة، مع احتشاء أمامي سفلي. أمامي سفلي؟ خلص بقى كلي. أما حالتها هلا بدأت تستقر، شو بيصير معها خلال 24 ساعة القادمة الله بيعلم. ايه شكرا كثير دكتور، عذبناك معنا، لا تواخذنا. أمامي سفلي. على فكرة شو قصة هي ظرفة الخزانة اللي متمسكت لي فيها وما عم ترضى تتركها؟ ما بعرف دكتور، هي ما رضيت نأسعفها غير لما حطينا لها الظرفة على بطنها، بعيدا عنك. ومين هو هذا الشخص اللي على طول عم تسأل عنه؟ وينه؟ هاتوا لي اياه، جيبوا لي اياه. هذا يمكن ابنها. أنا برأيي تتصلوا فيه وتخلوه يجي فورا، يمكن إذا شافته ترتاح وتشفى بسرعة أكثر. على إذنكم. إذنك معك. جميل، شلون بدنا نجيب ابنها من الخليج؟ بسيطة، بنتصل فيه. معك رقمه؟ لا هلا بس تصحى بنسألها شو رقمه. جميل معك؟ لا شو ما مرحبا يا أخ. عيون ابن عمي. بابا. هلا بدي ليش ما جيت هذيك اليوم؟ ما بدي اجي. ما قلنا لك نشرب القهوة سوا؟ ما بصير هيك، ثاني مرة لا تعمليها. عفوا. محمود كيفها؟ مين هي دخلت هلا؟ ايوه. ايه بدون الله يعافيها. حضرتك اللي مشرفة عليها جوا؟ ايه انا. يعني هيك كلهم حلوين مثلك جوا بالعناية المشددة، لو بعرف انه في هيك ملاك رقيق وشاعري ولطيف كنت حطيت جلطة بقلبي وفت لعنكم لجوا. لا تحاول، مخطوبة. وانا متجوز. تعال هون جميل. هلا انت ما كنت تتوب؟ بركي كان طبعا مثل طبع حسنة ومثل هذيك ما لطشتك كف، هي تلطشك بالقنينة اللي معها، عاد بتفوت لعند غرفة ام محمود وبداويك الملاك الرقيق. يا حلوة. امتى بدنا نضل قاعدين هون نحن؟ حرام مشان ام محمود خطي ما لها غيرنا جميل. طيب نحن شو بدنا نساوي لها؟ هي الدكاترة عم يضربوها ابر ويشتغلوا فيها، نحن شو بدنا نساوي لها؟ حرام بركي اعتازت لها شي شغلة. شو بدها تعتاز؟ جميل. أنا ما عاد سمعت صوت أم محمود. شو لا تكون ماتت؟ لا شو ماتت؟ أم محمود؟ إيه عيونها. شفتي إنه ما فيها شيء. ما فيها شيء. ما طبقت معه. الظاهر صعبة. أهلين دكتور، التخطيط جاهز. لحظة. أهلين حكيم. صباح الخير يا حلوين. صباح النور، أنت الحلو. كيفك اليوم؟ ماشي الحال. لا تخطيط كويس والحالة متراجعة وأصبحت مستقرة. فرجيني لشوف دكتور. يعني ما راح موت؟ لا كلنا بدنا نموت، بس ما حدا بيعرف إمتى. هذا الشيء بإيد الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. يعني بقدر روح على البيت أنا؟ مستعجل كتير؟ كتير. على شو؟ بدي أصرف. شو هي؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء. ايميلي هالخشبة من تحت ظهرك، هيك بتورم جنابك يا حجي. حجي صحبة، اتركها هلا للخشبة، هلا ما عاد تشوف غير الخشبة. معي ديسك أنا، الدكتور واصف لي نام على الخشب. عصي لأنه عم يجعني. دكتور وصف لك اياه؟ أنو دكتور؟ دكتور مثلك بس لابس ابيض، مو مخبر مثل حكايتك. مو دكتور انت؟ ايه دكتور. ارتاح ارتاح. هلا بدي اسالك، اجرك شبهها مكسورة؟ اتركها. ويعني شو يعني؟ مكسورة ولا مو مكسورة؟ يعني مو مكسورة مكسورة، بس مكسورة. ليه؟ ما فهمت عليكي. هلا انت بدك تطبق برجلي ولا قلبي؟ لا قلبك طبعا. خلاص اترك رجلي لغيرك واهتم اللي بقلبي انت يا قلبي. اي سلامة قلبك، ارتاحي لا تعصبي. ايه هي هي ملائكة الرحمة. شو قصة درفة الخزانة يلي حملتها معها أم محمود على المستشفى ومتعمشقة فيها؟ لو كانت أم محمود فعلا زعلانة على الخسارة ما كانت تمسكت بالنمرة الخسرانة. معقولة تكون؟ ايه معقولة، كل شي معقول. لشوف الجريدة. هون أنا. أنا أم محمود. أنا حبيبتي يا أم محمود، وحشتيني قوي. توبشيني شو حنونة إيدك. خلصنا بقى. ايه أم محمود، إن شاء الله الحمد لله على سلامتك. الدكتور قال لي إنه صحتك صارت منيحة وزال الخطر عنك. صحيح دكتور؟ ايه اطمن يا ستي، حالتك كويسة. خليني أطلع لكان. لوين بدك تطلعي؟ على البيت. لسه بكير كثير على البيت. شو لسه بكير؟ ما أنت عم تقول حضرتك إنه صحتي صارت كويسة. ايه قلت صحتك كويسة، بس هذا الشيء ما بيمنع انك تضلك عنا يومين ثلاثة، مشان صحتك يا ام محمود يا حبيبتي. okay حبيبتي، مسألة أخرى، بس يعني ضروري ضل هون؟ طبعا مشان صحتي. ممكن لكان آخذ منك إذن ساعة زمان روح أقضي فيها حاجتي وأرجع؟ في شيء؟ لا طبعا. الشغلة اللي أنا طالعة مشانها مهمة كتير، قد ما قالوا لك ولتك. إيه معناتها في شيء. ما في شيء أهم من صحتك هلا. بكرة لما بتطلع بالعافية من المستشفى بتقضي كل حاجاتك. أنت مالك عرفان الشغلة اللي أنا طالعة مشانها وشو بيصير إذا تأخرت يومين ثلاثة؟ بخسر بلاوي. آخ انسلت عافيتي وتأرمت هواياتي. قد ما خسرتي بتضلك ربحانة صحتك. ام محمود انت قولي لي شو هي الشغلة المهمة اللي لازم تساويها وانا بساوي لك اياها. لك ما بيصير، ما لازم حدا يساويها غيري والا بتطير. بتطير؟ شو هي؟ لك ما في شيء، ما في شيء، بتعلقوا القصة انتم مثل الاطفال. طيب ممكن اسمع لك دقات قلبك؟ اسمع يا قلبي. عدي عدي. يلا ام محمود ساعديني شوي. يلا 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 حبيبتي، يلا يلا يلا. منى في في ايه؟ ليش تحكي في ايه؟ 7 3 0 1 7 3 0 1. يعني محمود نايم على 3 ملايين، معها حق تتعمشق بالدرفه.